اسهل دولة للدراسة في اوروبا، تفتكروا ايه هي الدولة دي؟ انا اسمي محمد وهكون معاكم في سلسله فيديوهات للدراسه في بولندا، هيكون اسمها جامعتك في بولندا، وده لان هنكتشف جامعات بولندا سوا. خلينا الاول نعرف معلومات عن بولندا، ويا ترى ايه هي المميزات بتاعتها وايه هي العيوب. اولا بولندا من ضمن دول الاتحاد الاوروبي، يعني مجرد ان يكون معاك فيزا بولندا هتقدر تزور بسهوله كل دول الاتحاد الاوروبي. وبولندا عندها جامعات مصنفه عالميا من ضمن افضل الجامعات، كتير من الطلبه من مختلف الجنسيات بتيجي بولندا عشان تقدر تاخد شهاده معتمده وتعليم ممتاز بافضل سعر، اللي بيبدا من اول 2000.5 يورو. بولندا عملتها هي الزلوتي، اللي تقريبا اليورو الواحد بيساوي 4 زلوتي بولندي، فده بيخلي مصاريف المعيشه فيها ارخص بكتير من بقيه دول اوروبا، اللي تقريبا بتكون 400 يورو في الشهر، طبعا حسب كل طالب وطريقه المعيشه بتاعته وحسب المدينه اللي ساكن فيها. يعني بالنسبه للسكن، لو هنتكلم على سكن الجامعه فبيتراوح ما بين 400 ل 1000 زلوتي، ولو الطالب عايز استوديو بغرفه نوم واحده بتبدا من اول 1500 زلوتي. كمان من ضمن مميزات بولندا هي ان معظم الجامعات والتخصصات متاح دراستها بالانجلش، وده على عكس دول كتير في مرحله البكالوريوس اللي مش بيكون متاح فيها الدراسه باللغه الانجليزيه. كمان الجامعات بتقدم تسهيلات كتير جدا للطلبه في اثبات اللغه الانجليزيه، زي انك ممكن تقدم ايلتس، دولينجو، ولو الامتحانات دي صعبه عليك او مش متعود عليها ممكن تقدم اثبات ان انت درست باللغه الانجليزيه اللي هو ميديوم اوف انستراكشن، او ان انت تعمل انترفيو بالانجلش ويكون بسيط جدا بمبلغ اضافي بيتراوح من اول 20 ل 80 يورو على حسب كل جامعه. كمان من ضمن مميزات بولندا ان انت تقدر كطالب تشتغل فول تايم وتغطي مصاريفك الدراسيه، لانك ممكن تطلب من الجامعه انك تدفعه على اكتر من قسط. هيكون سهل جدا عليك ان انت تدفعه على عكس بقيه دول الاتحاد الاوروبي، بس بتديك صلاحيه ان انت تشتغل كبارت تايم. بس خلي بالك ان انت تكون في مدينه كبيره زي وارسو، كراكوف، بوزنان، فروتوسلاف عشان تقدر تلاقي شغل بسهوله. بالنسبه للعيوب فهي ان بولندا مفيش فيها مسلمين كتير، لكن بالوقت الطلبه بتتعود وبتبدا تشوف اماكن تقدر تشتري منها لحوم واكل حلال. ممكن برضو الجو في الشتاء يحسسك بالاكتئاب شويه والبرد الشديد، بس في ناس ممكن تنبسط عادي بالجو ده. اللغه البولنديه برضو صعبه في التعلم، مش زي الاسبانيش او الانجليش، بس خلينا متفقين ان في ناس ممكن يكون عندها شغف في تعلم اللغات واللغه دي تكون سهله عليهم. ولو عايز تتابع حلقاتنا اللي جايه اللي هنتكلم فيها عن الاوراق المطلوبه للدراسه في بولندا، ما تنساش تعمل شير وسبسكرايب. اشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامه.